amigos, what's up and welcome back to a new YouTube video with Anna Sadia. I miss you guys so much. المهم حيكون vlog مثل ما شفتوا بال title، وانا I'm so excited لانه حنعمل كتير اشياء وهيك. Yummy, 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 yummy. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. عم نطلب هلا round 3. انا بعد ما اكلت الا من ال round 1 شي 4. انا 13. انا قد صعب. لا لا فهيك وبدنا نظهر بعد ما عملنا شيء. وي صارت الساعة 5. عم نصلي هيك طلعتنا نربش. انا ربطش عارف. صحتين صحتين. That's my outfit. And that's my outfit. قمر فوق ايه؟ فوقك ولا حدك؟ لا واثقة من نفسها، مش واخد بالك. ناطرين هلا الاهالي ليجوا. وانا ما بعرف شو عم بعمل، بس كثير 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 انفجرت يعني. اكلت 13 16 wing، اكلت 16 wing كبار. فلقنا انفجرنا. انت اكلت 5 ونص. هول الحيوانات عم بخنونا، بدهم يتركونا لحالي ويقعدوا. صرنا 4 ساعات قاعدين. طب بدي اطلع اتفرج عليهم بس. لكم عملوا لي follow follow. ما هي okay هلا بدنا نتمشى. اني اني بالجمزي شو قلت؟ هلا بدنا نتمشى بالجميزي. هاي شباب. هاي شباب، هاي شباب، كيفكم شباب؟ ما في حدا يوافيها البيئة عالساكنين البيئة قلبي مشكلتي دمرت لي حياتي تشهد حبك ما حدا تصحي لا غيري خلي روحي بروحك اني غيرك ثاني. تخيل حياتي بدونك، اكره القلب شلونك. eating. I can't. Guys ليكم أطيبة. لا خلص sorry. Sorry. I'm sorry for simping. عندنا خنزير بالبيت. عملنا نوع. Right now اكتشفت انه ما عملت لا intro مثل العالم والناس ولا outro. بال day 2 ما عملت لا intro ولا outro ولا شيء. Wow amazing. Okay anyway so بدي اقول لكم guys انه هيدا الفيديو كان عبارة عن يومين من حياتي مثل vlogmas، بس مش vlogmas يعني Christmas edition ايه. وان شاء الله تكونوا حبيتون هيك، وبعرف كانوا قصار بس وعدكم ب videos بعد اطول و vlogs اكتر وهيك ان شاء الله. واجمالا حصير نزل كل اربع new YouTube video and I'm so excited. وغير هيك انا كنت على تيك توك active اكتر ك vlogs، فاجمالا هالشهر نزلت كتير اشياء عملتها بكريسماس وهيك، so make sure to follow me on my TikTok. وصلنا 200,000 على تيك توك، فاني مصدومة ما بعرف اذا حصير 300,000 بكره، ما بعرف. مهم وغير هيك thank you guys so much، وكتير قربنا لل 2K on YouTube. وكمان كان بدي لكم شيء نسيت. Yes guys بعتقد هيدا اخر فيديو ل 2020. بعدني مش مصدقة انه بعد كم يوم حنصير 2021. This is insane. وعلى فكرة اكتشفنا قد ايه فينا نحن نوقف على امور صعبة وهيك، ما بعرف كيف اشرح لكم، بس لانه هالسنة ما كنت كتير ظابطة، كتير شوي ظابطة، بس انه تعلمنا كتير اشياء منها. وانا حضرت لكم كتير اشياء ل 2021 and I'm so excited. وبعد في كتير اشياء ححضرها للسنة الجاي، last year okay السنة الجاي. وان شاء الله تكون سنة خير علينا كلنا، ونكون كلنا مبسوطين مع عائلتنا ومع رفقاتنا ومع اللي بحبونا، ونكتشف حالنا بعد اكتر واكتر. و yeah I think that's it. تكونوا حبيتوا الفيديو، don't forget to subscribe, like و comment و follow me on my social media، ححط لكم اياهم باخر الفيديو. و yeah adios mi amigos, bye. Okay.